وسهلا ومرحبا بالجميع. كيف ما كتشوفوا معايا، لتهدئه الاعصاب، للناس اللي ما كينعسوش مزيان، عندهم الارق، عندهم التعب في الجسم ديالهم، عندهم الهرمونات ديالهم قليله، فعليهم فاش يقوي الهرمونات ديالهم فعليكم بهاد العشبه هذه، وهي البردقوش او المرددوش. كنغليو الماء طايب مزيان حتى كيرخي السموله ديالو، كنحطوا وريقات البردقوش او المرددوش في الكاس، من بعد كنكبوا عليه هذاك الماء الطايب، من بعد كنغطيوه واحد 5 دقائق او 3 دقائق حتى كيرخي، وكنحليوه بالعسل وبالصحه والهنا. فهذه هي النصيحة ديال اليوم. الصراحة المرددوش او البردقوش عنده فوائد كثيرة وعديده لا تعد ولا تحصى. النساء يعني العيالات اللي عندهم الهرمونات ديالهم مخاربقه، فعليهم غير سميتو بهذا المرددوش شربوه.